السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أحمد صلاح على قناة تك باي تك. النهارده هنتكلم على برنامج اي ماي فون تون فيكس. فكرة البرنامج هو عبارة عن برنامج مساعد أو صيانة برنامج الايتونز. يعني هو بيشتغل عند برنامج الايتونز، مش برنامج مستقر لوحده. يعني هو عبارة عن برنامج مساعد. يعني بمعنى ان انت عندك مثلا عندك مشكله في برنامج الايدوس تحت الاتصال او ناحيه التسطيب، او مش بيتعرف على الجهاز، او كمان من ساعات انت بتعمل ابديت الجهاز، باك اب الجهاز. طبعا بيسيب كاشنج او كاش في عند السيستم، يعني الويندوز. فانت البرنامج ده بيحل المشكله ان بينظف، ممكن تنظف الحاجات دي اول باول. بس الحاجات دي لازم تعرف تنظفها ازاي. يعني انت لازم تعرف ان انت عملت باك اب، الحاجات دي خاصه بالباك اب. لو انت مش عايز الباك اب ممكن تمسحه، لو عايز الباك اب تمسحه. دي الحاجات دي هشرحها. كمان اللي بيحل المشاكل كمان الرساله بتطلع، يعني مثلا ايرور او الحاجات اللي بتحصل. فانت طبعا مضطر ساعات بتفرمت الويندوز او تعمل ريست الويندوز علشان ترجع الحاجات اللي ترجع الايتونز كانه على الشكل الطبيعي، او تبحث عن النت بحث مطور على شكل رقم الايرور، وعشان تحل المشكله. ساعات بتحلها او بتحلهاش. بس الفكره كلها انا بس اني اشرح البرنامج من مميزاته والعيوب، من ناحيه الانترفيس من ناحيه البرنامج نفسه، وازاي تستخدمه ازاي عشان كنت عارفين انتوا بتستخدموها ازاي. اوكي دلوقتي هنخش على الشرح وكده بقى، تابعونا. احنا دلوقتي انا على الكمبيوتر هنفتح البرنامج ماي ايفون تونز فيكس. طبعا هنشرح البرنامج. احنا دلوقتي كده على الانترفيس بتاع البرنامج داخل الكمبيوتر. احنا دلوقتي لما تيجي ساعات بتفتح البرنامج في كذا رسالة بتظهر اول مرة ساعات بتفتحها. لو فتحتك بالشكل ده your iTunes is damaged، يعني ايه؟ يعني بيقول لك الايتونز بتاعتك تالفها من ناحية ايه؟ يعني الى ساعات تكون ايتونز عندك موجود فعلا في الجهاز، بس انت محتاج كده انك تمسحه وتسطبه تاني، او متسطبوش وهو البرنامج يسطبه تاني، او تكون ما عندكش اصلا ايتونز في الجهاز. انا دلوقتي كان عندي ايتونز، كنت بعمل تيست كتير وشيرته، فهتلاقيه علامة اكس الاحمر ده. الحاجتين اذا كان الموجود في الجهاز ظاهر قديم او مش متعرف عليه، او مش موجود في الجهاز خالص. لكن مثلا انت عندك اي من البرامج الموجود، مثلا ابل سوفت وير ابديت، موبايل ابلكيشن سبورت، بغض النظر دي وكان موجود مش تعرفش عليه، انت هتخش على ستارت سيتنج، هتفتح ابس. فين اهو. وتمسح بقى برنامج مثلا ايتونز مثلا، او البرنامج مثلا زي ابل برنامج مثلا ابل سوفت وير ابديت. دي الحاجات دي لو كان مش متعرف عليه. لو متعرف عليه صح خلاص خليه زي ما هو، والاحمر كان موجود مش متعرف عليه شيله. لو ما كانش موجود بود هيظهر على احمر هو ينزلها. دلوقتي هنعمل ريبير. بينزل بيقول لك هينزل الايتونز الاصدار الجديد يعني. دي طبعا الانترفيس اللي بيفتح لك في البرنامج. في اول حاجتين مكتوب كويك كرين او ديب كرين. دلوقتي هنبتدي، دي اهم حاجه في الشرح بالنسبه لي انا. كويك كرين يعني مسح سريع، ديب كرين يعني مسح عميق. هما اتنين بيمسحوا نفس الحاجه، بس ده بيمسح اكتر من ده سريع. ده الفكره من الاتنين يعني. هنختار مثلا واحد من دول. دوس سكان. دلوقتي انتوا شايفين حاجه. دلوقتي في انت اهم حاجه انت لازم تعرف انت بتمسح ايه او تختار ايه. الفكره الحته دي انك هو بيمسح، بيوفر لك المساحه في الهارد ديسك. بمعنى ان البرنامج ساعات بيفتح بياخد مساحه. يعني انت ساعات انت بتعمل ابديت الجهاز، يعني مثلا بتعمل ابديت الجهاز لاي او اس مثلا، بياخد مثلا 3 جيجا، بياخد مساحه من مساحه الهارد ديسك. عندك مثلا ساعات بتعمل باك اب كتير، فبياخد من المساحه. فانت ايه، ما دي انت حاجات انت مش عايزها تمسحها ازاي. انا اقول لك.
يعني ايه ايتونز ميديا فاير؟ يعني معناها ايه؟ دي مثلا حاجات الاغاني، الموفي، حاجات التي في شو، حاجات زي كده. تختار الحاجات انت م... مش عايز تكون في جهازك، يعني انت يعني عندك على الموبايل وعايز تمسحه وخلاص. فانت تدوس تمسحه هنا، يعني عايز تمسحه امسحه، يعني امسح الحاجات انت عايزها. دي مثلا اي او اس باك اب. دي الحاجات دي إيه، يعني مثلا دي مثلا تيجي تعمل باك اب الجهاز زي كده بالشكل ده. كده نرجع تاني، ندوس مثلا ديب كريم المره دي. بس دي بيمسح اكتر من التاني، تاني سريع، مسح سريع. مثلا ده الباك اب لو انت عندك كذا تليفونات او كذا كذا موبايل، بيظهر لك كذا موبايل. انت دي لو انت لو مش عايز الباك اب، يعني دلوقتي انت ممكن تعمل ستور باك اب. انت لو مش عايز الباك اب تمسحه، بس لو انت مسحته الباك اب هيتمسح من هنا. يعني انت مثلا هفتح البرنامج اهو مفتوح، هيتمسح من هنا. لو انت الحاجات دي لو انت مش عايز الباك اب، في انت خلاص رجعت الباك اب على الموبايل وخلاص هتوفر مساحه او حاجه زي كده، في دو سكرين مثلا وهيشيل لك الباك اب خالص يعني. انت طبعا اللي انت بتيجي تشيل البرنامج الايتونز بالطريقه العاديه، الحاجات دي مش بتمسح. فانت مثلا عايز انت عايز توفر مساحه، عملت باك اب، مش عايز الباك اب يكون على جهازك. فانت مثلا لازم تعرف الحاجات دي انت بتعملها ازاي. شيل علامه الصح على بقيه الحاجات، دوس علامه مثلا التليفون، طبعا ده باسم التليفون بتاعي. دوس سكرين، هتلاقي قافل البرنامج وفتحها تاني. قصدي افتحه انت تاني. دي دلوقتي هنعمل، نخش على التليفون، مسح الباك اب كده. ممكن تعمل باك اب تاني، خلاص مش هتعرف تعمل ستور. في الحاله دي انت لما انت مش عايز الباك اب، تضطر انت تمسحها، سواء دي سريع او هي الدقيقه يعني. هي مسحه يعني دقيقه او دقيقه، او اللي هي العميق يعني. دلوقتي نختار تاني. دلوقتي ده دي عرفنا احنا دي خاصه بملفات، اللي انت الملفات اللي هنا. اوكي، دي خاصه بباك اب. دي بقى السوفت وير. السوفت وير دي ايه؟ اي او اس ابديت فايرز. يعني ايه الحاجات دي؟ معناها ايه؟ انت ساعات من انت في موبايل ساعات بتعمل ابديت عن طريق ايه؟ الكمبيوتر. ماشي، بدون باك اب كده، يعني من اول يعمل ابديت بالشكل ده. نوافق على الشروط طبعا. اه، هتلاقيه بيعمل ايه؟ ابديت. هتلاقيه مثلا بيعمل حوالي، حاجات دي عملتها بالكتير طبعا، تيست كتير. دي مثلا عندك مثلا 3 جيجا ومثلا ربع مثلا. انا كده رجعت تاني وخلاص هو خلص الابديت او خلص التحديث. لحظة، احنا مثلا نرجع تاني ورا، نختار دي. لحظة ثواني، هتلاحظ في حاجة بقى. السوفت وير ابديت فايلز هتلاقيها ايه؟ هتلاقيها بقى في 3 جيجا و2 من 10. شوف، انت لما تيجي تمسح ده، حاول دي خاصة بالابديت. اول حاجة دي خاصة بالابديت بتاعت الايتونز، ودي بتاع هي السوفت وير بتاع الاي او اس طبعا. انت تيجي عايز تمسح الاي او اس، حاول لما تيجي تمسح الاي او اس ابديت فايرز ده، انت لازم تخلص. انت لما تعمل داونلود، اما تسطب اما تنزل السوفت وير على الموبايل كده تمسحه. لو انت عندك مثلا موبايل ايفون 8 مثلا، حد في الاسره، حد في العيله، بغض النظر،
معاك كذا نسخة بنفس فئة الموبايل، خلص التحديث في الاول كده هيمسحه. دي الفكرة دي ايه؟ ده كاش. كاش دي إيه؟ ما خلاش يعمل داونلود تاني، وممكن ياخد في سرعة الانترنت، او ياخد ساعة انترنت لو انت عندك نت محدود بيتعامل بالساعة انترنت، يعني ليميت يعني. فانت بدل انك انت تمسحه، انك تخليه. بس الفكرة كلها الشركة عاملة ليه ميزة وليه عيب. الميزة لما تيجي تخلص، تخلص التحديث كله، في ممكن تسيب اثر في الهارد ديسك، هتسيب مساحه. في انت بقى امسحه بعد ما تخلص ابديت على الموبايلات، يعني الموبايلات الايفون، او لو عندك موبايلات متشابهه في الموديل، خلصهم من الاول كده امسحهم. يعني انا دلوقتي لو خلصت، انا دلوقتي افترض انا عملت ابديت، افترض طبعا انا ما عملتش ريسيت طبعا، افترض انا عملت ابديت يعني. نخش نرجع ورا تاني كده بسرعه، نعمل ريفريش. مساحة 62. طبعا في برنامج تسجيل بسجل، فاعمل كلين بسرعة، نعمل ريفريش بقى 65. هي المساحة دي اللي كانت واخداها، هي ملف الابديت بتاعت السوفت وير اللي هي الاي او اس 12. بس يعني اختصار كده ان انت اعمل ابديت الاول. لو عندك موبايل متشابه خلص الابديت كده، اما عايز تمسحه امسحه. داتا دي بيخاصة البرنامج الايتونز. يعني انت مثلا لو عملت مثلا الكاشنج وكله ده وعملت كلين كوكيز مثلا وحاجات زي كده، كاشنج وكوكيز وحاجات زي كده، موبايل ابس، حاجه زي كده. بس ان انت كل ما تمسحه هيتم زي ريست، كانك اول مره تفتح الايتونز تدوس مثلا وافق على الشروط وحاجه زي كده. معناه بيمسح البرنامج بمسح نهائي. الحركه دي ما تيجي بتعملهاش الا في حاجه واحده بس، لكن انت عايز تمسح برنامج لو فيه مشاكل ومعرفتش تحلها، او عايز تخلص من البرنامج ده، نخليه في اخر حاجه. ده ريبير ايتونز كونكت. يعني ايه؟ ده اللي بيحل مشكله الاتصال. مثلا مش موبايل بيقرا الايتونز، مش بتعرف على الموبايل، فانت بتضطر تدوس هنا عشان تحل المشكله. طيب، في حاجة تانية، في كذا تلات عندك دي برضه نفس الخطوات، بس دي كل شوية كل حاجة خاصة دي خاصة بالتثبيت، دي خاصة بالتثبيت، وده خاصة بالباك اب، وده خاصة بالأخطاء مختلفة اللي حسب الأخطاء أنت بتعملها. أنت ساعات بتعمل تثبيت في مثلا وجالك ايرور ولا حاجة، فتدوس على ده، حتى دي مكفيش رقم، بتدوس على ده، أو تدوس على كمان دي خاصة الاتصال. دي برضه لو عندك في مشكلة في الموبايل، اتصال من الموبايل والجهاز بالكمبيوتر، تدوس ريبير او بيعمل ريبيرنج خطأ مخصوص في الموضوع ده. وساعات لو كتب فشل، فيتلاقي برامج زي اللي حصل بيمسح البرنامج وتسطبه من جديد. وده بقى بيشيل لك البرنامج كله، يعني ده بيشيل لك البرنامج كله، يرموف الايتونز وحاجات، كل بيشيل كل حاجه دي خاصه في الايتونز. وانت ممكن تعمل كمان ديليت، لو عايز تعمل هنا، عايز تعمل ديليت الباك اب بقى والداتا وكل حاجه هنا، والابديت زي اللي شرحتها المره اللي فاتت في الاول. ممكن تعملها، او مش عايزه تشيل علامه الصح. يعني انت حسب، يعني انت عايز ايه، تمسح البرنامج من الاول كانك عامل كمبيوتر كانه جديد وتسطبه من اول جديد، او عايز تمسحه، مش عايز البرنامج خالص يعني. كده شال كل البرامج. نخش تاني كده مش هتلاقي اي حاجة ولا حتى البرنامج. معظم البرنامج، شرح البرنامج هو كده شال الايتونز كلها. الحركة دي ممكن تعملها لو انت في مشكلة مش عارف تحلها نهائي، يعني حاولت كل ده ما عرفتش تحلها،
فمضطر تعمل انك انت تشيل البرنامج وتعمل سيت اب من جديد. او الافضل ممكن انت ممكن تخلي البيانات او ممكن تشيلها حسب انت رغبتك. اما حاجه اللي ما انت تيجي تتعامل مع البرنامج، تعرف ان ايه اللي بيشيل الباك اب وايه اللي ما بيشيلش الباك اب، والسوفت وير تشيل امتى الابديت، يعني بعد ما تخلص الابديت وحاجات زي كده، علشان انك انت لو شلت الابديت السوفت وير فانت بتعمل تاني هتضطر تعمل داونلود من اول وجديد. ان شاء الله كل حاجه ومواصفات البرنامج والموقع اللي كل حاجه على البرنامج هتلاقوها على الوصف ان شاء الله. انا كده شرحت وظائف في البرنامج. اللي عجبني في البرنامج بالنسبه لي هو انك انت تقدر تنظف، مثلا ان انت تعمل سوفت وير، تنظف الباك اب، الحاجات دي طبعا طريقه الاستخدام زي انا قلتها. يعني تقدر تنظف الجهاز، انت مثلا عايز تعمل باك اب وعايز ترجع على الموبايل وعايز تمسحها وعايز الابديت تمسح الحاجات دي. بالنسبه لي هو اللي عجبني في البرنامج. وكمان تقدر كمان تمسح البرنامج بالكامل كمان، وعشان تقدر تسطبه او تحل المشاكل اللي هي المشاكل الاخطاء اللي فيها. كده كده خلصت كده في الحلقه النهارده. ان شاء الله يا رب تكون عجبكم حكايه البرنامج والموقع البرنامج نفسه. هتلاقيها تحت على الوصف، واي حاجه لو انت عايز استفسار كلموني. اوكي، سلام.